جبت لكم وصفه الصامصه حلوة بنينه تقليدية présentable، تقدر تحطها في المناسبات والاعراس. للشربات عندنا 500 غرام سكر، نصف لتر ماء، des pétales de fleurs وعصير نصف ليمونه، 300 غرام بندق، 150 غرام جوز نحمصوهم ونرحيوهم نضيفولهم 60 غرام de sucre glace، ملعقة كبيرة de beurre de noisette. نلموهم بزبده مذابه ونبقاو نخلطو حتى نتحصل على هذا القوام. نفورميو des boules وزنوها 13 غرام. نجيبو la pâte à filo نقسموها من 5 الى 6 سنتيمتر، نقصوها الى قطع متساويه. كل قطعه ندهنوها بزبده البندق، نضيفولها الحشو، نشكلوها مثلثات، نحطو البياض البيض في الحواف. وهاو شوفوا النتيجة ما شاء الله. في مقلة نحطو الزيت يسخن، نقليو الحبات ديالنا وغير يحمروا نكتروهم وهما سخونين، نغطسوهم في الشربات ونرمدوهم في المكسرات. شهية طيبة. لا تنسوا الاعجاب والاشتراك في القناة.